الحمد لله الذي أنزل القرآن الكريم باللغة العربية الواسعة على أفصح العرب لسانا وأبلغهم بيانا، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الضيوف المبجلون والأساتذة المكرمون وإخواني من الطلبة، قد اجتمعنا ولله الحمد كله بمناسبة اليوم العالمي للغة العربية. واللغة العربية تجدد فضائلها وخصائصها وميزاتها الكثيرة التي تميزها عن اللغات الأخرى بسماع حفلة الطلاب المتنوعة من الخطب والأناشيد والمقالات والمحادثات الطريفة وما إلى ذلك. وستتضح باستماع خطب وتأثرات ضيوفنا المكرمين. حضرات السادة، هنا أبناء للغة العربية الحبيبة صبغوا باللغة وولعوا بها وأحبوها حبا جما، ونشروا وأشاعوها طوال الحياة. من أولئك الأشبال شبل فريد اسمه الشيخ وحيد الزما القاسمي الكيرانوي رحمه الله. لا أقدم بين أيديكم هاهنا جهات سيرته الكاملة والمتنوعة، بحيث أنه متى ولد وأين ولد وماذا أسماء الأبوين وأين تعلم وما إلى ذلك. إنما أقدم شوقه وجنونه باللغة العربية وخدمته اللغة العربية ومهامه التي قام بها، ورجال اللغة الذين أنجبهم، والكتب التي صنفها، والبيئة التي أنشأها. ولا أتكلم إلا بعض المآثر، لأن الجو يشتكي قلة الوقت كما أنتم ترون. أيها المكرمون، إن اللغة العربية استحوذ حبها على شخصية الشيخ وحيد الزما رحمه الله رحمة واسعة. ذات مرة بلغ إليه أن بعض الطلاب وبعض المعلمين السفهاء يستخدمون الصحيفة العربية كمائدة، فقال: أكرموا العربية حيثما كان، ولو في الكتب ولو على الجدر ولو على الصحف. وأضاف أن الكلمة التافهة باللغة العربية لأفضل من الكلمة الغالية بغير العربية. كان عالما لغويا، أديبا كاتبا، خطيبا خطاطا، مدرسا مفكرا، مهندسا إداريا، حالفته العبقرية في هذه المجالات كلها. وكان الشيخ شخصية غير عادية بالمجموع، فاستقطب اهتمام الشباب الجامعي كله. كان كأنه كتاب حديث فريد في موضوعه وعرضه، وأنيق في طباعته، فأقبل عليه القراء واقتناه عشاق العلم. ولم تكن نسخة طبق الأصل لكتاب قديم كمعظم معاصريه. كان الشيخ ليس مدرسا عاديا فقط، بل كان مربيا مخلصا يسره أن يرى الطلاب مجتهدين ومتزينين بزي النبي صلى الله عليه وسلم. وكان الشيخ يريد من خلال تعليمه وتربيته إيجاد الانضباط والتوازن لدى التلاميذ الذين هم جنود الإسلام في المستقبل. والانضباط والتوازن أهم الميزات التي يحتاج إليها الجنود لكسب النجاح. ويكون درس الشيخ بحيث يظل الطالب مشدود الانتباه إليه من بداية الحصة إلى نهايتها، لكونه ممزوجا بالجد والاجتهاد والهزل والضحك في اتزان مطلوب، وكونه شيقا عذب الأداء
لبق العرض مرتب البيان، ولكونه مشتملا على إشارات بارعة تتصل بالدين والدنيا وبالحياة والناس وبالأرض والجو وبالحال والمآل وبالأماني والأحلام، ولكونه درسا في اليقين وفي التعليم وفي التربية وفي الأخلاق في وقت واحد. ولذلك قد يكون الطالب مريضا ولكنه كان يود أن لا يفوته درس الشيخ، لأنه يفوته خير كثير في يوم واحد. كان الطالب يخرج من فصله وقريحته متفتحة وقلبه مسرور ونفسه منشرحة وذاكرته قد التقطت دروسا في المادة التي هي حصتها. وفي آداب الحياة التي لا تقبل الحصر، وفي أيام معدودات كان يعود واسع الأفق منفتحة العقل سديد التفكير، يستطيع أن يرتاد محافل العلم والمذاكرة فلا يشعر بضآلة المعلومات والتجارب. إنه كان مربيا حقا، فكان لا يكتفي بتلقين المادة التي كان يدرسها، وإنما كان يجمع دائما بين الدرس فيها وبين التربية. كان يستطيع أن يحسن تدريس أي مادة من مواد التفسير والحديث والفقه والأصول والنحو والصرف وما إلى ذلك من المواد التي تدرسها المدارس والجامعات الإسلامية عندنا في شبه القارة الهندية. ولكن الشيخ ما أتيح له إلا بعض المرات إلا تدريس مادة اللغة العربية التي كان هو بدوره ميالا إليها وكلفا بها. إن حياة الشيخ لمملوءة بالخدمات الجليلة الوافرة في كل ميدان مدرسي، منها شبكة النادي العربي في دار العلوم بديوبند حيث وقف الحياة كلها عليها. أسس الأستاذ خلال تدريسه في الجامعة النادي الأدبي سنة 1967 قبل الميلاد لتمرين الطلاب على الخطابة والكتابة بالعربية، وكان هو مشرفا عاما للنادي الأدبي، والمسؤولية الأخرى كانت على أكتاف الطلاب. كان لهذا النادي عدة أقسام: قسم الخطابة وقسم التحرير وقسم الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وقسم التعاون وقسم الماليات والمكتبة. كان لكل قسم 3 نظراء: ناظم ونائب الناظم ومعاون. فقسم الخطابة كان يعد من أهم الشعب. كان الطلاب يمرنون على إلقاء الخطاب باللغة العربية تحت هذا القسم، وهذا القسم يعقد حفلة أسبوعية وشهرية وسنوية. أما قسم التحرير فطلاب النادي كانوا يمرنون على كتابة المقالات وعلى الترجمة من العربية إلى الأردية وبالعكس. وهذا القسم يصدر عدة رسائل دينية وأدبية بأسماء مختلفة مثل الربيع والسياسة والنهضة والروضة والنادي. وأما قسم الماليات فكان هدفه الهام هو تعاون الطلاب الفقراء والمساكين. والغرض من قسم الأمر بالمعروف كان إيقاظ الوعي الديني والاجتماعي بين الطلاب. فهذا النادي ما كان ناديا فقط، بل كان معهد التربية أيضا، وخدمته للغة العربية وفي سبيل نشرها لا تقتصر على التدريس، إنه ترك آثارا خلفه في صورة الكتب وذاع صيتها بحيث يستفيد الناس منها إلى الآن. فألف وأصدر كتابيه: القاموس الجديد من اللغة العربية إلى الأردية، والقاموس الجديد من اللغة الأردية إلى العربية، وذلك خلال أعوام 1956 و1958، وهما قاموسان ضخمان يسعفان الطالب والمعلم والباحث بمعظم المصطلحات المستجدة في العالم العربي.
وبما أنهما كانا حاجة الساعة ولم يؤلف مثلهما في شبه القارة الهندية من قبل، فأقبل عليهم الشبابوب والطلاب والمدرسون في هذه الديار، وعاد مرجعا لهم لا يستغنون عنه لدى قراءة الصحف والمجلات والكتب والمؤلفات الصادرة حديثا، ولدى كتابة المقالات أو الترجمة من اللغة الأردية إلى اللغة العربية وبالعكس، حتى وجد الطلاب الهنود في جامعات العالم العربي يحتضنونهما، وقد نفدت لهما طبعات لا تحصى بالضبط، وهما من الكتب المعدودة على رؤوس الأصابع التي يضرب بها المثل في القبول وإقبال القراء عليها. ويليها كتابه القراءة الواضحة بأجزائه الثلاثة، ومع شرح لكل من الأجزاء التي وضعها خلال سنة 1966 و1975 خصيصا لتعليم اللغة العربية للطلاب وتمرينهم على الكتابة والنطق، وهو كتاب يضم دروسا روعي فيها مستوى الطلاب الثقافي واللغوي. ولوحظ التدريج والحكمة، فالجزء الأول أسهل ويليه الجزء الثاني، والثالث أصعب بالقياس إلى الأول لأن مستواه رفيع. وقد تناولت هذا الكتاب المدارس والجامعات الإسلامية والحكومية على السواء في شبه القارة الهندية بحفاوة بالغة، وقررت تدريسه في كليات وأقسام اللغة العربية عندها، كما أنه لا يزال جزءا من المقررات الدراسية في دار العلوم بديوبند. وعام 1988 وضع قاموسا آخر باسم القاموس الاصطلاحي، وهو ضخم كذلك كشقيقيه القاموسين، وتناول القاموسين كذلك بزيادات ذات بال، وأصدر القاموس الاصطلاحي لأول مرة من دار المؤلفين التي أسسها عام 1988 بهدف تدريب الخريجين من الشباب على التأليف والكتابة والبحث. ورغم الأوضاع المعاكسة وقلة الإمكانيات أصدر منها نحو 20 مؤلفا قيما، وضرب عديدا من الشباب ذي المؤهلات على الكتابة، وأوجد فيهم حب البحث والاستطلاع. ويرجع تاريخ خدمته للغة العربية إلى سنة 1948 وسنة 1952، الفترة التي ظل فيها طالبا في دار العلوم ديوبند، حيث كان قد كسب من أهلية الكتابة ما أعانه على أن يواصل آنذاك كتابة دروس في اللغة العربية باسم سلسلة الدروس العربية، وتعليقها على جدران الجامعة ليخلق لدى الطلاب هواية لهذه اللغة الحبيبة. ولئن زار الجامعة ضيف عربي كان يكتب له كلمات التحية والترحيب، كل ذلك وهو طالب من طلاب الجامعة. ولخدمة اللغة العربية التي شغفها حبا قد أقام عام 1958 في مدينة ديوبند مؤسسة باسم دار الفكر، نظم فيها فصولا لتدريس اللغة العربية بالإضافة إلى اللغة الإنجليزية لتوسيع ثقافة الشباب. وقد أصدر منها مجلة أردية باسم القاسم، ظلت تصدر أعواما ثم احتجبت لقلة الإمكانية. والشيخ بارع في التوصل إلى المقابل الصحيح بالأردية لكلمة عربية، ولذلك فهو أقدر على الترجمة من العربية إلى الأردية وبالعكس، ترجمة دقيقة أصيلة تفيض بالفصاحة والعذوبة والروعة والسلاسة في وقت واحد. وإن دل ذلك على شيء فإنه يدل على غاية تذوقه للأدبين وتعمقه في اللغتين، ومثله جدير بأن يضع القواميس ويؤلف المعاجم ويكتب في الأدب واللغة. والشيخ أنشأ رجالا خدموا ويخدمون في ميادين مختلفة
أكتفي هاهنا بذكر تلميذي وأتيقن أنه هو الفريد كرجال كثر، أعني فضيلة الشيخ نور عالم خليل الأميني الذي استفدت من كتاباته خلال مقالتي هذه. والتلميذ السعيد المحب لأستاذي كتب كتابات حول حياة الأستاذ الحنون، سقى الله ثراهما وجعل الجنة مثواهما ووفقنا أن نستسقي بعلومهما. الله في جسم سترونه متحدثا وتعدون أسرته بأناملكم، فهي لكم محادثة ممتعة، والممثل فيها الأخ شكيل وزملاؤه، فليحضروا من فضلهم.